مرحبا شباب، اليوم راح نسوي class 1 cavity preparation. بالبداية نرسم ال outline، بعدها نجيب ال round bur وندخل بالبتات الثلاثة. طبعا ندخل بعمق 1.5 إلى 2 مليمتر، وهذا العمق نقيسه بال central pit. هسه نجيب ال fissure bur ونوصل بين النقاط الثلاثة اللي سويناها. بعدها ندخل بين الجروفات الرئيسية وبمسافة قليلة حتى ينرسم عندنا ال outline، ومثل ما واضح بالفيديو. To go beyond. I won't forget where I came from. I'll use my past to build my future. هسه نسوي roundation لكل الجدران ونشيل شكو زاوية حادة. هسه نجيب ال inverted cone bur حتى نعدل الأرضية أو ال pulpal floor، لأنه الأرضية إذا ما كانت عدلة راح تنكسر عندنا ال amalgam. ورا ما كملنا الأرضية نستخدم نفس ال bur حتى نسوي ال converge لل buccal وال lingual surface، والفائدة من هاي النقطة حتى نحقق ال retention form وال amalgam تثبت بمكانها وما توقع. بعدها نرجع لل fissure bur حتى نسوي beveling لل cavo surface. نمشي ال bur بزاوية 45 على ال cavo surface ونشيل كل الزوايا الحادة. بهالحالة راح نخلص من ال unsupported enamel اللي هو ال enamel اللي ما موجود تحته dentin، لأن هذا ال enamel هش بسرعة ينكسر وراح يسوي لنا gap بين ال tooth surface وال filling، وبالتالي راح يصير عندنا secondary caries ونخسر ال tooth وال filling.